السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة وصفات ملكية للصحة والجمال. إذا كنتم أول مرة تشاهدون هذه القناة، المرجو دعمنا بلايك وسبسكرايبر والضغط على الجرس ليصلكم كل جديد، ولا تبخلوا علينا بتعليق. وهيا على بركة الله فلنبدأ الفيديو. وقبل الشروع في الوصفة أود أن أشكر المشتركين الجدد الذين انضموا إلينا إلى عائلتنا الصغيرة، وأتأسف لكل الرسائل التي ترسلونها لنا على الخاص، فأنا لا يمكنني أن أجيب على جميع الرسائل. وعلى بركة الله نبدأ في الوصفة. الفيديو لهذا اليوم هي عبارة عن وصفة للقضاء عن السعال الجاف. كما نعرف في هذا الوقت يكثر لنا السعال الجاف، فهو يصيب الجميع بدون استثناء. فإذا قمتم باستعمال هذه الوصفة ستودعون الكحة بصفة نهائية، لأنها فعالة من الاستعمال الأول، وخاصة إذا استعملتموها بانتظام واستمرار. فهي تتكون من مكونات بسيطة وبخطوات سهلة. هيا فلنبدأ الوصفة. كما ترون هذه هي المكونات التي نحتاجها: زيت الزيتون والقرنفل والكمون. يفضل أن يكون كمون البلدي، وعلى ما أظن أن هذه المكونات موجودة في كل بيت ومطبخ، وحتى إذا لم تكن موجودة فهي موجودة في الأسواق. فمثلا فالقرنفل على سبيل المثال متواجد عند العطار، وله فوائد كثيرة وفعاليته رائعة جدا في القضاء على السعال الحاد والجاف. فقد أثبتت الدراسات الحديثة قدرته وفعاليته في علاج الكثير من الأمراض المتعلقة بالجهاز الهضمي وكذلك الجهاز التنفسي، ولا سيما السعال. ولا ننسى زيت الزيتون فالذي يمكننا من علاج الكحة خاصة عند الأطفال، وله فوائد عديدة، وذلك لأنه ينتج بالوسائل الميكانيكية وبدون أي معالجة كيميائية، وبالتالي فهو نقي ولا يحتوي أي مواد حافظة مضافة أو معالجات حرارية، وهذا ما يجعله صحي بامتياز. ولا ننسى الكمون الذي يساعد على الهضم، كما يساعد على تنقية الرئتين من البلغم والشوائب الضارة. وعلى بركة الله فلنبدأ هذه الوصفة. نقوم الآن على بركة الله بأخذ 10 حبات من القرنفل، ونقوم بتنقيتها من زهرتها، ونترك المسمار فهو الذي نحتاجه في هذه الوصفة. نكرر العملية مع جميع القرنفل، لأن نقوم بجمع 10 حبات فهي كافية لوصفتنا. وبعد أن قمنا بتنقية حبات القرنفل من الزهرة، نترك هذه المسامير في إناء لنقوم بإضافة إليها ملعقة مملوءة من الكمون البلي. من أجل الاستفادة من مكونات كل من القرنفل والكمون، نضيف الزيت البلدي الذي سيقوم بامتصاص جميع الفوائد الغذائية من القرنفل والكمون. ونقوم بمزجهما وخلطهما. نتأكد من أن جميع المكونات قد تم عمرها، لأن الزيت سيقوم بامتصاص جميع الفوائد الغذائية والصحية من الكمون والقرنفل، ويصبح الزيت مفيد للسعال والرئة. نترك الوصفة لمدة 24 ساعة حتى نتأكد من أن الزيت قد قام بامتصاص المكونات الغذائية، وبعد ذلك نقوم بشرب الزيت بعد تصفيتها من القرنفل والكمون. نقوم بشرب الزيت كل صباح قبل الريق.
نقوم بشرب ملعقة كبيرة حتى نستفيد من المكونات الزيت التي أصبحت مفيدة لمدة على الأقل 15 يوما. تركنا المزيج لمدة 24 ساعة. نقوم بتصفية هذا المزيج ونحصل على هذا المحلول، وهو عبارة عن زيت الزيتون بفوائد الكمون والقرنفل، وهو مفيد للسعال الحاد وكذلك الجلد. نقوم بشرب ملعقة كبيرة على الريق في الصباح لمدة على الأقل 15 يوما. سيكون مفعول رائع إن شاء الله، وسيتغير حالكم إلى الأفضل. أرجو أن تكون هذا الوصفة لهذا اليوم قد نالت إعجابكم. ألا تبخلوا علينا بلايك والاشتراك وترك تعليق أسفل الفيديو، وإلى حلقة أخرى إن شاء الله.